قام الفنان الألماني هانس ياكفوت بتشييد 3 معالم معمارية بديعة وفق رؤية فلسفية تربط الأرض بالسماء وتقوم على حسابات فلكية دقيقة تمكن من مشاهدة النجوم والأبراج الفلكية بشكل دائم طيلة السنة من الموقع الذي تم اختياره بعناية فائقة لإقامة هذه المعالم. يتعلق الأمر بموقع يوجد بجماعة فزنة بدائرة الجرف إقليم الرشيدية، حيث تم بناء السلم السماوي والحلزون الذهبي ومدينة الشرق. كثير من المغاربة لا يعرفون هذه المعالم، في حين يتقاطر عليها السواح من مختلف أنحاء العالم لاكتشاف أسرار الفكرة الفلسفية والدراسات الفلكية والاستمتاع بلحظات استثنائية من التأمل الذي يربط الأرض بالسماء في فضاء صحراوي مشبع بالهدوء والسكينة. وأوريون هي كلمة يونانية الأصل، وهي موجودة في الأساطير اليونانية القديمة وترمز لصياد عملاق وضعه الإله زيوس بين النجوم باسم كوكبة أو مدار أوريون. وتسرد العديد من المصادر القديمة قصصا مختلفة حول أوريون هذا، وقد بنيت حسب التوافق النجمي مع الأرض، وهي نفس الفلسفة في بناء الأهرامات المصرية.